اي لا، ماكو اشكال، ماكو. فدوى القبر. راح لا لا، ما لابس ابيض، لابس ابيض، يصير شوية ازدحام ويحشق روحه. هذا ظل يماطل بالسيارة حتى يشوف الازدحام يصير، يلا. هو راح يفوت. يم ذول الشباب. شوف هسه. لا، بعد. جوا. لا، مو هذا، لا. هذا المرور ما يصير. اي، برا برا. وين وصل شباب ذولي؟ هذا، شوف هذا طلع. شوف هذا يروح قبل. هذا القواد. مبين بو، مبين. شلون يحشق روحه با، شلون يحشق روحه، يريد بس يشوف من التفتيش. يريد يطلع، يريد يطلع بابا. شوف ساعة. هاي هاي. ساعة مو خلا. كضوب. زيد. لزمه هنا. هذا من واقف هذا. لزم يديه. سلام راح يفتار، يلزم اليد الثانية. ما شنو واقفين يباوعون العالم. العالم تبغى. دوار خرب دينكم. ما يوفرون. شوف هاي المرة. هاي المرة شايل تصوير بالتنعال. واخري. بداية حركة طبيعية، هذا راح يشهر الوضع. هذا. هذا الكردي يظل يصيح ورجع حزام. هذا السمين؟ هذا الكردي. شيء هسه الكردي. هذا رفيع. باوعنا. إيه، هو شاف الحزام، هو بقى رفعه، شاف الحزام. شوف شوف، لا. شوف الجقاره مالته خطيه. وانا يبغى كابوي. الجقاره مالته خطيه، ما يدرون برواحتهم، ايش بيه. هذا عادل، عادل منو هذا؟ السلام. سلام سلام العقيلي. سلام. سلام ظل مشلب بيده لحد ما اخذوه للجهة. سلام بطل. لا عاد حزام غريب. واضح البلازما. لا، واضحة، كلش واضح. وانت قبال، انت قبالها، انا جانب. السير كله مفتوح، انه ما مقطع السير. لا لا. لا، جاي يفرغون السيطرة. هاي بعد سلبوا به هنا. لا لا، ما عندي. هسه شو يريد منك؟ هذا لازم. هاي النسوان جاي تطلع على التفتيش. في ماكو شيء، حركة طبيعية، ما حد. هسه شو يريد منك؟ اريد من نزل من السيارة، هذا فاصل طيح عشان عنده طلقه. ها سيدي. ما عندي. هو مقطع جاي يفرق. ما عندي. سلام. لا، راح يطول هناك، يظل واقف هناك. إيه، فرغ. ما ادري شو يسوي، ساعة يلا، هذا مصطفى. ما اشتغل عند. جاي اخذها بالنجده ورجع اخذها من ايده. ما عندي، الكامية هواي كبير. هذا بالنجده، شوف هسه اللي جاب النجده. يريد ياخذها من عنده. باوع شال. براحتك. يجيب لك اخذ قهوة. والتصوير وين يروح؟ يبوق. هذا اني مصور. زين، بدون العال انت حافي. نثبتنا على هنا ورحت. لقيت الحال بالحاضر، قلت له. ايوه، انا مرسلين. هسه بعد شو منتظرين؟ لا بصير معود. وين عادل؟ عادل صح، عادل. نقيب طارق. عادل يقدر عادل. هذا الضابط اللي جوا وركض سيدي. ايه، نقيب طارق، ايش فيه؟ لا لا. لا، مو هذا أنت. بالنجدة. لا هي بلاش مويه. آه. والله دورت. هذا انت. هذا بالشحاط. ودي بروح انا طلقه، راح فزيت على الطلقة. يا رنا علاوي، علاوي رجع العالم. عاش سيدي، بارك الله فيك، والله صحيح. هذا العالم ملتم يمك، حزام لا يخافون، الله لا يخافون. بح سلام، ولا عبالك شغله عادية. لا، سلام مشلب بيه وذاب حيله كله على السقيفه وعلى الجزمة وعلى ايده. هو هاي شلون دفعت القمريه؟ هاي صرت شنكو. لا يا الله. ايه، احمد الانجليزي. ايه، احمد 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 احمد. وارد. يقول له حمد حمد اطلع لي قبل. هي مال واحد يحط له واحدة بالبال تسوي كومة. وعايش ما حد كتير. لان تستفاد منه معلومة، عندنا معلومة بعد. تروح يستفادون من عندك بيك. حزام لابس حزام. هذا ملازم. كلهم خوش زلم، والحسين السنة الثانية كلها خوش زلم، انجاز ورا انجاز بالعباس، كلهم زلم. حتى كنا نقول عليهم فقره، خوش طلعوا بالصورة الصحيحة هسه. هي هنا تبين المراجل، هنا تبين المراجل، احزام بصفة واقف، واحتمال على التليفون يطقونه من بعيد. هو قايل له تيني، قال له راح يطقوني ترى على التليفون. احمد. احمد.